خليها في حالها ساب مدرسته رمى كراسته راح ضر شكلها راحت القطه مخربشة ايده لما مسك ديلها وادي جزات اللي ما يسمعش كلمة ماما تقولها ذهب الليل وطلع الفجر والعصفور صوصو شافي القطه قال لها بس بس قالت له نو نو أبلة قالت لي كفيف في الحلوة زعلت من سوسو راح يصالحها وبسها وهي حلفت ما تبوسو جابت الحبر وعصف ايدها وجت بشوش جنبه مسحت ايدها في وشه وعملت قال ايه بتلعبه سوسو ضربها ومسك الحبر اللي في ايدها وقلبه عرفوا استنها وشافهم بابا وضربها وضربه نادرة عليا اجيلكم اولع شمعة من شمعة لحد الشبر ونص ما يكبر ويروح الجامعة ميمو دكتور سعد دكتورة واحنا ندعيلكم وصلاح يبقى محامي وتوتو قاضي صلاحكم وعصام بكرة هيبقى ضابط ويدافع عنكم يفدي وادي من بحياته وحياته منكم